أن أذكركم بدعوتنا لكم إلى حضور حفل الاستقبال مع شاعرتنا الكبيرة مباشرة بعد الأمسية. سأترك الكلام الآن لرئيس اللجنة الثقافية الزميل فواز المرابي، فليتفضل. مشكورا. مساء الخير. معالي الوزراء، سعادة النواب، سعادة السفراء، حضرة رئيس جمعية متخرجي الجامعة الأمريكية في بيروت سعادة السفير نديم دمشقي، حضرة الزملاء الكرام متخرجي الجامعة الأمريكية في بيروت، أيها الحفل الكريم، باسم لجنة ثقافية في نادي جمعية متخرجي الجامعة الأمريكية في بيروت أرحب بكم في هذه الأمسية الشعرية. نستضيف اليوم سمو الأمير الدكتور سعاد محمد الصباح، والحق يقال نحن ضيوفها في عالم الشعر والثقافة، وضيوف الشعر والشعراء أصعب الناس إرضاء، دائما طواقون إلى الأسمى، دائما طواقون إلى الأجمل. ومن أدرى وأكرم بأصول الضيافة من شاعرتنا العربية الكويتية سعاد الصباح، امرأة بلا سواحل تنقلنا من بحر إلى بحر، وكالصقر من سماء إلى سماء، وتكشف لنا جمالا تلو جمال. أفليس هذا هو الشعر؟ اكتشافات جمالية متجددة مع كل قصيدة، مع كل كلمة، مع كل حرف. لتشاركنا اكتشافاتها عادت سعاد الصباح إلى الشاطئ الذي أرسل الحرف، الحرف الذي ثقف، والبحر الذي حملها أبعد من الشمس. وها نحن أبناء هذا الشاطئ نوافيها لنعيش جمال شعرها. فأهلا بك شاعرتنا. أيها الحفل الكريم، باسم اللجنة الثقافية في نادي جمعية متخرجي الجامعة الأمريكية في بيروت، أود أن أتوجه بالشكر وفائق التقدير إلى المؤسسة اللبنانية للإرسال انترناشنال والفيرست ناشونال بانك لمساهمتهما الفعالة في إنجاح هذه الأمسية، كما أود أن أتوجه بالشكر الخاص إلى زملائي أعضاء اللجنة الثقافية على جهودهم المخلصة في هذه التظاهرة الثقافية، وأشكر كذلك السيدة ليلى الحر على مساعدتها القيمة. وفي بدء أمسيتنا هذه، ومن أفضل من الزميل محمد المشنوق رئيس لجنة نادي جمعية متخرجي الجامعة الأمريكية في بيروت لتقديم الشاعر العربية، فليتفضل مشكورا. دولة الرئيس، أصحاب المعالي والسعادة، أيها الأخوات والأخوة، أهلا وسهلا بكم. تأتيك كأنها التاريخ كله، تأتيك والمستقبل وراءها، تسبقه، تحاوره، تشدك إليه، تنبض فيها عروبة حادة، تضيع فيها السواحل والجبال بالصحارى والواحات، تحرك فيك الحضارة والإنسان، وتقسو حين الحديث طاقات العرب وموارد الأوطان. امرأة في البدء وفي فعل التجدد، أشرعة مفتوحة وضفائر وأنهار، فتحة ضمة كسرة وأزهار، كسرت طوق الحريم بكلمة حرة، صرخت وحملت شعر أيام مرة، لم تبع تاريخها ولا مشاعرها ولا ضفائرها، رفعت الصوت فكان الشعر مجامرها. تقف بخيارات واضحة لا تسويات، شمس الحرية ونساء لهن المسيرات، والكلام لك من طنجة إلى حضرموت وبكل اللهجات، وهي في كل ذلك تقاتل لتنتصر الحياة. لم تغيرها السنون، بلى، فطعم الحرية غير أحلام الحرية، وطعم الحنان غير الشوق
والسهاد وطعم الدمع له مدائن محروقة وأمطار أحزان وأفراح جهاد، وفي كل ذلك تبقى سعاد أميرة شاعرة جريئة، لها الكويت وكل أرض عربية، لها بيروت ولها فيها ألف قضية وقضية. ما تعودت النظر مستكينة إلى الوراء، وما حملت الحقد ولا خافت وترددت، فالدرب طويل ورأسها في السماء. قرأنا فيها كل التحدي للسلطة، لسارقي الأحلام وحرية الفكر، وكل السالبين الناهبين المتنكرين لتراث الصحراء. سعاد الصباح تعرفونها في كلمات للحب، تعرفونها في كلمات للثورة، تعرفونها في كلمات للمرأة وفي كلمات للرجل. سعاد الصباح تعرفونها في كلمات للعرب، وأستعير فأقول من الوجع إلى الوجع، وكلمات كلمات لكل العالم. ولأنها قادرة على التغيير، لكلماتها طعم ينساب في الحنايا. اليوم والأمسية شعرية، واللقاء عابق بحبكم. معكم الشاعرة سعاد الصباح. بسم الله الرحمن الرحيم. بيروت كانت وردة وأصبحت قضية. بيروت يا قصيدة القصائد، يا وردة البحر، ويا جزيرة الأحلام، يا عمري المكتوب، يا عمري الجميل، مكتوبا على الرمال والأصداف والغمام، ويا مكاتيب الهوى ينقلها الحمام، يا شعري الطويل منثورا على الروشة واليرزة والأشرعة البيضاء، يا فرحي كطفلة ضائعة في شارع الحمراء. آتي من الكويت مثل نخلة متعبة تريد أن تنام، آتي إلى البيت الذي من خبزه أطعمني، آتي إلى الثدي الذي أرضعني، آتي إليكم مشتاقة كي أشكر الحرف الذي علمني، وأشكر البحر الذي إلى حدود الشمس قد أطلقني. أبحث في بيروت عن لون عيني وطول قامتي، أبحث عن عمري وعن ذاكرتي، أبحث عن رسائل الأولى وعلاقتي الأولى ووعودي الأولى، وعن قصائد الحب التي ترفضها قبيلتي. آتي إلى بيروت، آتي إلى بيروت كي ألقى صديقي الشعر، آتي لكي ألقى صديقي البحر،
فعندما تغيب بيروت فلا قصيدة جميلة نسمعها أو قطعة من نثر. وعندما تغيب بيروت عن العين يغيب العمر. فعندما تغيب بيروت عن العين يغيب العمر. أبحث في بيروت عن أشيائي الأولى التي تركتها في غرفتي، عن كتب الشعر التي تبكي على مكتبتي. أبحث عن أمطار أيلولة وعن مظلتي، عن قصص الحب التي خبأتها بالسر في حقيبتي. آتي إلى بيروت كي أبحث عن حبي وعن أحبتي. أبحث عن ترويقة الفول لدى مروش. آتي إلى بيروت كي أبحث عن حبي وعن أحبتي. أبحث عن ترويقة الفول لدى مروش، عن باعة القهوة في الكورنيش، عن منقوشة الزعتر، عن جريدتي. بيروت يا شفافة العينين، يا لؤلؤة بحرية، يا مهرة تصهل في ملاعب الحرية، يا وردة قد تركت أوراقها وعطرها وأصبحت قضية. بيروت يا شفافة العينين، يا لؤلؤة بحرية، يا مهرة تصهل في ملاعب الحرية، يا وردة قد تركت أوراقها وعطرها وأصبحت قضية. آتي إلى بيروت كي أبحث عن كراسة الشعر التي خربشتها في سالف الأيام. أبحث عن دفاتري في وطن قد صادر الأوراق والأفكار والأقلام. أبحث في بيروت عن كلام أقوله في وطن يحرم الكلام، أقوله في وطن يحرم الكلام، يحرم الحب على أنواعه، يحرم الشعر على أنواعه، يحرم. أبحث في بيروت عن كلام أقوله في وطن يحرم الكلام، يحرم الحب على أنواعه، يحرم الشعر على أنواعه، يحرم الصلاة والصيام. أبحث في بيروت عن حرية الشعر، أبحث في بيروت عن حرية الحب وعن حريتي. فليس من مدينة تليق بالشعر سوى بيروت، وليس من مدينة تليق بالحب سوى بيروت، وليس من مدينة تشبهني من مدن الدنيا سوى بيروت. ما أروع الأيام في شتورة وزحلة، حيث رنين الكاس لا ينام وأعين العشاق لا تنام، والشعر حتى الفجر لا ينام. يا ليتني مثل العصافير التي
تشتاق كل لحظة إلى بلاد الشام. أحس في بيروت أني امرأة ثانية في ذلك العصر الرجولي الذي صادر عقلي مرة ومرة أنوثتي. آتي إلى بيروت كي أحيا ليوم واحد وألتقي حريتي. آتي إليك اليوم يا بيروت هاربة من قلق النفسي، من توجع القومي، من أكذوبة السلام. آتي من التخلف الكبير والتشرذم الكبير والتناثر الكبير. آتي إليك من ثقافة الشراء والبيع ومن مثقف الظلام. آتي إليك اليوم يا بيروت أمشي على حقل من الألغام، هاربة من مدن قد أحرقت تاريخها وطلقت مبادئ العروبة وطلقت مبادئ الإسلام. آتي إلى الجنوب، آتي إلى الجنوب، آتي إلى الجنوب حيث الأرض تنبت الليمون والزيتون والأبطال، وتنبت العزة والنخوة والرجال. آتي إلى الجنوب كي أقبل السيوف والخيول والنصال، وفي فمي سؤال، وفي فمي سؤال: هل أصبح الجنوب وحده قاعدة النضال؟ آتي إلى الجنوب حيث الأرض تنبت الليمون والزيتون والأبطال، وتنبت العزة والنخوة والرجال. آتي إلى الجنوب كي أقبل السيوف والخيول والنصال، وفي فمي سؤال، وفي فمي سؤال: هل أصبح الجنوب وحده قاعدة النضال؟ أنثى 2000. قد كان بوسعي مثل جميع نساء الأرض مغازلة المرآة. قد كان بوسعي أن أحتسي القهوة في دفء فراشي وأمارس ثرثرتي في الهاتف دون شعور بالأيام وبالساعات. قد كان بوسعي أن أتجمل، أن أتكحل، أن أتدلل، أن أتحمص، أن أتحمص تحت الشمس وأرقص فوق الموج ككل الحوريات. قد كان بوسعي أن أتشكل بالفيروز وبالياقوت وأن أتثنى كالملكات. قد كان بوسعي ألا أفعل شيئاً، ألا أقرأ شيئاً، ألا أكتب شيئاً، أن أتفرغ للأضواء
وللأزياء وللرحلات. قد كان بوسعي ألا أرفض، ألا أغضب، ألا أصرخ في وجه المأساة. قد كان بوسعي أن أتجنب أسئلة التاريخ وأهرب من تعذيب الذات. قد كان بوسعي أن أبتلع الدمع وأن أبتلع القمع وأن أتأقلم مثل جميع المسجونات. قد كان بوسعي أن أتجنب آهة كل المحزونين وصرخة كل المسحوقين وثورة آلاف الأموات، لكني خنت قوانين الأنثى واخترت مواجهة الكلمات. درس خصوصي. لا تنتقد خجلي الشديد فإنني درويشة جدا، وأنت خبير يا سيد الكلمات. هبني فرصة حتى يذاكر درسه العصفور. خذني بكل بساطتي وطفولتي، أنا لم أزل أحبو وأنت كبير. أنا لا أفرق بين أنفي أو فمي في حين أنت على النساء قدير. من أين تأتي بالفصاحة كلها وأنا يموت على فم التعبير؟ أنا في الهوى لا حول لي أو قوة، إن المحب بطبعه مكسور. إني نسيت جميع ما علمتني في الحب، فاغفر لي وأنت غفور. يا واضع التاريخ تحت سريره، يا أيها المتشاوف المغرور، يا هادئ الأعصاب، إنك ثابت وأنا على ذاتي أدور. الأرض تحتي دائما محروقة، والأرض تحتك مخمل وحرير. فرق كبير بيننا يا سيدي، فرق كبير بيننا يا سيدي، فأنا محافظة وأنت جسور، وأنا مقيدة وأنت تطير، وأنا محجبة وأنت بصير، وأنا مجهولة جدا وأنت شهير. فرق كبير بيننا يا سيدي، فأنا الحضارة والطغاة ذكور. فيتو على نون النسوة. يقولون إن الكتابة إثم عظيم فلا تكتبي، وإن الصلاة أمام الحروف حرام فلا تقربي، وإن مداد القصائد سم فإياك أن تشربي. وها أنا ذا قد شربت كثيرا فلم أتسمم بحبر الدواة على مكتبي، وها أنا ذا قد كتبت كثيرا وأضرمت في كل نجم ها
حريقا كبيرا، فما غضب الله يوما علي ولا استاء مني النبي. يقولون إن الكلام امتياز الرجال، فلا تنطقي، وإن التغزل فن الرجال فلا تعشقي، وإن الكتابة بحر عميق المياه فلا تغرقي. وها أنا ذا قد سبحت كثيرا وقاومت كل البحار ولم أغرقي. يقولون إني كسرت بشعري جدار الفضيلة، وإن الرجال هم الشعراء، فكيف ستولد شاعرة في القبيلة؟ وأضحك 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 من كل هذا الفراء، وأسخر ممن يريدون في عصر حرب الكواكب وأدى النساء. وأسأل نفسي لماذا يكون غناء الذكور حلالا ويصبح صوت النساء رذيلة؟ لماذا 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 يقيمون هذا الجدار الخرافي بين الحقول وبين الشجر وبين الغيوم وبين المطر وما بين أنثى الغزال وبين الذكر؟ ومن قال للشعر جنس وللنثر جنس وللفكر جنس؟ ومن قال إن الطبيعة ترفض صوت الطيور الجميلة؟ يقولون إني كسرت رخامة قبري، وهذا صحيح، وإني ذبحت خفافيش عصري، وهذا صحيح، وإني اقتلعت جذور النفاق بشعري وحطمت عصر الصفيح. فإن جرحوني فأجمل ما في الوجود غزال جريح. فإن جرحوني فأجمل ما في الوجود غزال جريح. وإن صلبوني فشكرا لهم، لقد جعلوني في صف المسيح. يقولون إن الأنوثة ضعف، وخير النساء هي المرأة الراضية، وإن التحرر رأس الخطايا، وأحلى النساء هي المرأة الجارية. يقولون إن الأديبات نوع غريب من العشب ترفضه البادية، وأضحك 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 من كل ما قيل عني، وأرفض أفكار عصر التنك ومنطق عصر التنك، وأبقى أغني على قمة العالية، وأعرف أن الرعود ستمضي، وأن الزوابع تمضي، وأن الخفافيش تمضي، وأعرف أنهم زائلون وأني أنا الباقية. تمنيات استثنائية لرجل استثنائي.
عام سعيد، عام سعيد، عام سعيد. إني أفضل أن نقول لبعضنا حب سعيد. ما أضيق الكلمات حين نقولها كالآخرين. أنا لا أريد بأن تكون عواطفي منقولة عن أمنيات الآخرين. أنا أرفض الحب المعبأ في بطاقات البريد. إني أحبك في بدايات السنة، وأنا أحبك في نهايات السنة. فالحب أكبر من جميع الأزمنة، والحب أرحب من جميع الأمكنة. ولذا أفضل أن نقول لبعضنا حب سعيد، حب سعيد، حب سعيد. حب يثور على الطقوس المسرحية في الكلام، حب يثور على الأصول، على الجذور، على النظام. حب يحاول أن يغير كل شيء في قواميس الغرام. ماذا أريد إذا أتى العام الجديد؟ ماذا أريد إذا أتى العام الجديد؟ كم أنت طفل في سؤالك، كيف تجهل يا حبيبي ما أريد؟ إني أريدك أنت وحدك، إني أريدك أنت وحدك أيها المربوط في حبل الوريد. كل الهدايا لا تثير أنوثتي، لا العطر يدهشني، ولا الأزهار تدهشني، ولا الأثواب تدهشني، ولا القمر البعيد. ماذا سأفعل بالجواهر؟ ماذا سأفعل بالعقود وبالأساور؟ يا أيها الرجل المسافر في دمي، يا أيها الرجل المسافر، ماذا سأفعل في كنوز الأرض يا كنز الوحيد؟ يا سيدي، يا سيدي، يا سيدي، يا من يغير في أصابعه حياتي، يا من يؤلفني ويخرجني ويكسرني ويجمعني ويشعل ثورتي وتحولاتي. أجراس نصف الليل رائعة، وهذا الثلج موسيقا تكلمنا، وأنا أصلي كي تظل تحبني فاقبل صلاتي. شوبان يعزف في جوار المدفأة، قل لي أحبك، قل لي أحبك كي أصير بلحظة أحلى امرأة. قل لي أحبك كي تزيد قناعتي أني امرأة. قل لي أحبك كي أصير بلحظة شفافة كاللؤلؤة. يا سيدي، يا سيدي، يا سيدي، يا أيها المخبوء من 20 عاما في الوريد، يا من يغطيني بمعطفه إذا سرنا معا فوق الجليد. ما دمت لاجئة لصدرك، ما الذي من هذه الدنيا أريد؟ ما دمت موجودا معي فالعام أسعد من سعيد. ليلة القبض على فاطمة. هذه بلاد تختن القصيدة الأنثى، وتشنق الشمس لدى طلوعها حفظا لأمن العائلة، وتذبح المرأة إن تكلمت أو فكرت أو كتبت أو عشقت غسلا
لعار العائلة. هذه بلاد لا تريد امرأة رافضة ولا تريد امرأة خارجة على طقوس العائلة. هذه بلاد لا تريد امرأة تمشي أمام القافلة. هذه بلاد أكلت نساءها واضطجعت سعيدة تحت سياط الشمس والهجير. هذه بلاد أكلت نساءها واضطجعت سعيدة تحت سياط الشمس والهجير. هذه بلاد الواق والواق. هذه بلاد الواق والواق التي تصادر التفكير وتذبح المرأة في فراش العرس كالبعير وتمنع الأسماك أن تسبح والطيور أن تطير. هذه بلاد تكره الوردة إن تفتحت وتكره العبير ولا ترى في الحلم إلا الجنس والسرير. هذه بلاد أغلقت سماءها وحنطت نساءها فالوجه فيها عورة والصوت فيها عورة والفكر فيها عورة والشعر فيها عورة والحب فيها عورة والقمر الأخضر والرسائل الزرقاء. هذه بلاد ألغت الربيع من حسابها وألغت الشتاء وألغت العيون والبكاء. هذه بلاد هربت من عقلها واختارت الإغماء. ماذا تريد المدن النائمة الكسولة الغافلة مني؟ أنا الجارحة الكاسرة المقاتلة. إن كان عقلي ما يريدون فلا يسعدني بأن أكون عاقلة. ما تفعل المرأة في أمطارها؟ ما تفعل المرأة في أنهارها؟ كيف يمكن؟ ما تفعل المرأة في أمطارها؟ ما تفعل المرأة في أنهارها؟ كيف ترى يمكنها أن تزرع الوردة على هذه الجرود القاحلة؟ ماذا من المرأة يبتغون في بلادنا؟ ماذا من المرأة يبتغون في بلادنا؟ يبغونها مسلوقة، يبغونها مشوية، يبغونها معجونة بشحمها ولحمها، يبغونها عروسة، يبغونها عروسة من سكر جاهزة للوصل كل لحظة، يبغونها صغيرة وجاهلة. هذه هي وصايا العشر في حفظ تراث العائلة. معذرة معذرة لن أتخلى قط عن أظافري، فسوف أبقى دائما أمشي أمام القافلة، وسوف أبقى دائما مقتولة أو قاتلة. أنا نسختك الثانية. قل لي هل أحببت امرأة، قل لي هل أحببت امرأة قبلي تفقد حين تكون بحالة حب نور العقل؟ قل لي كيف تصير المرأة حين تحب شجيرة فلي؟ كيف يكون الشبه الصارخ بين الأصل وبين الظل، بين العين وبين الكحل؟ كيف تصير امرأة من عاشقها
نسخة حب طبق الأصل. قل لي لغة لم تسمعها امرأة غيري، خذني نحو جزيرة حب لم يسكنها أحد غيري، خذني نحو كلام خلف حدود الشعر. قل لي إني الحب الأول، قل لي إني الوعد الأول، قطر ماء حنانك في أذني، ازرع قمرا في عيني، إن عبارة حب منك تساوي الدنيا. يا من يسكن مثل الوردة في أعماقي، يا من يلعب مثل الطفل على أحداقي، أنت غريب في أطوارك مثل الطفل، أنت عنيف مثل الموج، وأنت لطيف، أنت عنيف مثل الموج، وأنت لطيف مثل الرمل. لا تتضايق من أشواقي، كرر كرر اسمي دوما في ساعات الفجر وفي ساعات الليل، قد لا أتقن فن الصمت فسامح جهلي، فتش فتش في أرجاء الأرض فما في العالم أنثى مثلي. أنت حبيبي لا تتركني أشرب صبري مثل النخل، إني أنت فكيف أفرق بين الأصل وبين الظل. كن صديقي. كن صديقي، كن صديقي، كن صديقي، كن صديقي، كن صديقي. كم جميل لو بقينا أصدقاء، إن كل امرأة تحتاج أحيانا إلى كف صديق وكلام طيب تسمعه، وإلى خيمة دفء صنعت من كلمات لا إلى عاصفة من قبلات. فلماذا يا صديقي، فلماذا يا صديقي لست تهتم بأشياء صغيرة، ولماذا لست تهتم بما يرضي النساء؟ كن صديقي، كن صديقي، كن صديقي. إنني أحتاج أحياناً لأن أمشي على العشب معك، وأنا أحتاج أحياناً لأن أقرأ ديواناً من الشعر معك، وأنا كامرأة يسعدني أن أسمعك. فلماذا أيها الشرقي، فلماذا أيها الشرقي، فلماذا أيها الشرقي، فلماذا أيها الشرقي تهتم بشكلي، ولماذا تبصر الكحل بعيني ولا تبصر عقلي؟ إنني أحتاج كالأرض إلى ماء الحوار، فلماذا لا ترى في معصمي إلا السوار، ولماذا فيك شيء من بقايا شهريار؟ كن صديقي، كن صديقي، كن صديقي، كن صديقي. ليس في الأمر انتقاص للرجولة، غير أن الرجل الشرقي لا يرضى بدور غير أدوار البطولة. فلماذا تخلط الأشياء خلطا ساذجا، ولماذا تدعي العشق وما أنت العشيق؟ إن كل امرأة في الأرض تحتاج إلى صوت ذكي وعميق، وإلى النوم
على صدر بيانو أو كتاب، فلماذا تهمل البعد الثقافي وتعنى بتفاصيل الثياب؟ كن صديقي، كن صديقي، كن صديقي. أنا لا أطلب أن تعشقني العشق الكبير، لا ولا أطلب أن تبتاع لي يختا وتهديني قصورا، لا ولا أطلب أن تمطرني، لا ولا أطلب أن تمطرني عطرا فرنسيا وتعطيني مفاتيح القمر. هذه الأشياء لا تسعدني في اهتماماتي صغيرة وهواياتي صغيرة، وطموحي هو أن أمشي ساعات وساعات معك تحت موسيقى المطر، وطموحي هو أن أسمع في الهاتف صوتك عندما يسكنني الحزن ويبكيني الضجر. كن صديقي، كن صديقي، كن صديقي، فأنا محتاجة جدا لميناء سلام، وأنا متعبة من قصص العشق وأخبار الغرام، وأنا متعبة من ذلك العصر الذي يعتبر المرأة تمثال رخام. فتكلم، فتكلم حين تلقاني، تكلم حين تلقاني، تكلم حين تلقاني، تكلم حين تلقاني، تكلم حين تلقاني. لماذا الرجل الشرقي ينسى حين يلقى امرأة نصف الكلام؟ ولماذا لا يرى فيها سوى قطعة حلوى وزغاليل حمام؟ ولماذا يقطف التفاح من أشجارها ثم ينام؟ سأقرأ مقاطع من بعض القصائد الوطنية. نحن باقون هنا، نحن باقون هنا، نحن باقون هنا، نحن باقون هنا. هذه الأرض من الماء إلى الماء لنا. نحن باقون هنا، نحن باقون هنا، نحن باقون هنا. هذه الأرض من الماء إلى الماء لنا، ومن القلب إلى القلب لنا، ومن الآه إلى الآه لنا. كل دبوس إذا أدم بلادي هو في قلبي أنا. نحن باقون هنا، هذه الأرض هي الأم التي ترضعنا، وهي الخيمة والمعطف والملجأ والثوب الذي يسترنا، وهي السقف الذي نأوي إليه، وهي الصدر الذي يدفئنا، وهي الحرف الذي نكتبه، وهي الشعر الذي يكتبنا. كلما هم أطلقوا سهما عليها غاص في قلبي أنا. الكويتيون باقون هنا، الكويتيون باقون هنا، وجميع العرب الأشراف باقون هنا. الكويتيون بسم الله، باسم السيف، باسم الأرض والأطفال والتاريخ باقون هنا. نلثم الثغر الذي يلثمنا، نقطع الكفة التي تضربنا. نحن باقون هنا، نحن باقون. سوف نبقى واقفين. مقاطع كلها من قصائد وطنية.
سوف نبقى واقفين مثل كل الشجر العالي سنبقى واقفين. سوف نبقى غاضبين مثلما الأمواج في البحر الكويتي سنبقى غاضبين. أبدا لن تسرقوا منا النهار. أيها الآتون في الفجر على دبابة، من رأى دبابة تجري حوارا؟ أبدا لن تجدوا في وطني نجمة واحدة ترشدكم، نخلة واحدة تذكركم، طفلة واحدة تشكركم. ربما حطمتم أبوابنا، ربما روعتم أطفالنا، ربما هدمتم البيت الكويتي جدارا فجدارا، غير أن سوف نبقى مثلما الأشجار تبقى، مثلما الأنهار والغابات والوديان والأنجم تبقى، مثلما حرية الإنسان تبقى. مرة البحر كويت كويت، لقد قرر العالم العربي اغتيال الكلام، وقرر أيضا إبادة كل الطيور الجميلة كل الحمام. ونحن طيور مشردة لا تريد سوى حقها بالكلام، ونحن طيور مثقفة لا تطيق غسيل الدماغ وكسر العظام، ونحن حروف مقاتلة سوف تهزم بالشعر كل عصور الظلام. ويسعدني أن تظل بلادي ملاذ العصافير من كل جنس وبيت المغنين والشعراء، ويسعدني أن يكون تراب بلادي مزار البنفسج والشهداء، وسقفا لمن تركتهم حروب العروبة دون غطاء. ويسعدني أن تظل بلادي جزيرة حرية رائعة، بها الفجر يطلع حين يشاء، بها البحر يهدر حين يشاء، بها الموج يغضب حين يشاء. ويسعدني أن تظل بلادي فضاء رحيبا ونافذة نتنشق منها الهواء، فعصر المباحث صادر منا السماء، وصادر منا الحقائب، صادر منا السفر، وأدخل للسجن ضوء القمر. مقطع من قصيدة إلى جمال عبد الناصر، القطيع، القصيدة ما قبل الأخيرة. كنا نسمى باسمه إذا نسينا مرة أسماءنا، كنا نناديه جميعا يا أبي إذا أضعنا مرة آباءنا، فهو الذي أطلقنا من رقنا، وهو الذي حررنا من خوفنا، وهو الذي أيقظ في أعماقنا الإنسان. يا ناصر البعيد قد أوجعنا الغياب، نمد أيدينا إليك كلما حاصرنا الصعيق. يا ناصر البعيد قد أوجعنا الغياب، نمد أيدينا إليك كلما حاصرنا الصقيع والضباب. نبحث عن عينيك في الليل ولا نمسك إلا الوهم والسراب. يا ناصر العظيم أين أنت
أين أنت؟ بعدك لا شعر ولا نثر ولا فكر ولا كتاب، بعدك نام السيف في قرابه واستنثر الذباب. يا ناصر العظيم، هل تقرأ في من فاك أخبار الوطن؟ فبعضه مغتصب وبعضه مؤجر وبعضه مقطع وبعضه مرقع وبعضه مطبع وبعضه منغلق. يا ناصر العظيم، هل تقرأ في من فاك أخبار الوطن؟ فبعضه مغتصب وبعضه مؤجر وبعضه مقطع وبعضه مرقع وبعضه مطبع وبعضه منغلق وبعضه منفتح وبعضه مسالم وبعضه مستسلم وبعضه ليس له سقف ولا أبواب. يا ناصر العظيم، سامحني، فما لدي ما أقوله في زمن الخراب. قصيدة الأخيرة. إنني بنت الكويت، إنني بنت الكويت، بنت هذا الشاطئ النائم فوق الرمل كالظبي الجميل، في عيوني تتلاقى أنجم الليل وأشجار النخيل. من هنا أبحر أجدادي جميعا، ثم عادوا يحملون المستحيل. إنني بنت الكويت، ومع اللؤلؤ في البحر ترعرعت ولملمت محارا ونجوما. إنني بنت الكويت، ومع اللؤلؤ في البحر ترعرعت ولملمت محارا ونجوما. آه كم كان معي البحر حنونا وكريما، ثم جاء النفط شيطانا رجيما. فانبطحنا عند رجليه رجالا ونساء، وعبدناه صباحا ومساء، ونسينا خلق الصحراء والنخوة والقهوة والمهباج والشعر القديم. وغرقنا في التفاهات، هدمنا كل ما كان مضيئا وأصيلا وعظيما. إنني بنت الكويت، غرفة الشمس ومن بعض أسماء الصباح، وجدودي اخترعوا الأمواج والبحر وموسيقى الرياح. صادقوا الموت، فلا الخيل استراحت من أمانيهم، ولا الخيل استراح. كلما أبصرت في الحلم صلاح الدين يستجدي فتاة الخبز في القدس، ويستعطي على باب السيوف العربية. كلما شاهدته تائها يسأل في الصحراء عن أحياء طي وتميم وغزية. كلما شاهدته في مركز البوليس مرميا على الحائط من غير كفيل أو هوية، صحت من أعماق جرحي: أيها العصر الشعوبي الذي صار فيه السيف يحتاج لإبراز الهوية. إنني بنت الكويت، كلما مر ببالي عرب اليوم بكيت. كلما فكرت في حال قريش
بعد أن مات رسول الله. خانتني دموعي فبكيت كلما أبصرت هذا الوطن الممتد بين القهر والقهر، بكيت كلما حدقت في خارطة الأمس وفي خارطة اليوم، بكيت كلما شاهدت عصفورا بروما أو بباريس يغني دون أن يشعر بالخوف، بكيت كلما شاهدت طفلا عربيا يشرب البغضاء من ثدي الإذاعات، بكيت كلما شاهدت جيشا عربيا يطلق النار على الشعب، بكيت كلما حدثني الحاكم عن عشق الجماهير له وعن الشورى وعن حرية الرأي، بكيت كلما شاهدت عصفورا بروما أو بباريس يغني دون أن يشعر بالخوف، بكيت كلما شاهدت طفلا عربيا يرضع البغضاء من ثدي الإذاعات، بكيت كلما شاهدت جيشا عربيا يطلق النار على الشعب، بكيت كلما حدثني الحاكم عن عشق الجماهير له وعن الشورى وعن حرية الرأي، بكيت كلما استجوبني بوليس قطر عربي عن تفاصيل جوازي، عدت من حيث أتيت. كلما حدثني الحاكم عن عشق الجماهير له وعن الشورى وعن حرية الرأي، بكيت كلما استجوبني بوليس قطر عربي عن تفاصيل جوازي، عدت من حيث أتيت. إنني بنت الكويت، هل من الممكن أن يصبح قلبي يابسا مثل حصان من خشب، باردا مثل حصان من خشب؟ هل من الممكن إلغاء انتمائي للعرب؟ إن جسمي نخلة تشرب من بحر العرب، وعلى صفحة نفسي ارتسمت كل أخطائي وأحزاني وآمال العرب. سوف أبقى دائما أنتظر المهدي يأتينا وفي عينيه عصفور يغني وقمر وتباشير مطر. سوف أبقى دائما أبحث عن صفصافة، عن نجمة، عن جنة خلف السراب. سوف أبقى دائما أنتظر الورد الذي يطلع من تحت الخراب. سعادة سفير دمشقي، رئيس جمعية مخرجي الجامعة الأمريكية في بيروت، نائب الرئيس الحص، أستاذ محمد مشنوع، رئيس نادي جمعية مخرجي الجامعة الأمريكية في بيروت. باسم الجمعية سيقرأ الأستاذ مشنوع درعا تذكارية لسمو الأميرة الدكتورة سعاد الصباح. هو درع محبة وتقدير ووفاء من جمعية متخرجي الجامعة الأمريكية في بيروت، من نادي الجمعية واللجنة الثقافية، إلى ضمير أمة لا يستكين، إلى شاعرة سواحل، إلى وردة تحاور بالرياحين، إلى امرأة مؤمنة بالإنسان العربي،
إلى شعلة الثقافة وسيدة الكلمة، إلى الأميرة الدكتورة سعاد محمد الصباح، تقديراً لها واعترافاً بما تطلع به من مسؤوليات في كل ما ينفع الأمة ويمكث في عقول أبنائها وقلوبهم. أرجو من رئيس الجمعية السفير نديم دمشقية أن يقدم هذا الدرس.